مالهم شو صاير؟ تركنا لحالها مع صاحبك وشوف شو عمل فيها. وين هلا؟ قبل تطلب لها ال ambulance من cellulaire ي قال حتى ما اتورط. قد مني جباني وواطية تركتها تطلع لحالها على الطريق وما عملت لها شيء. لوين اخذوها؟ على اي مستشفى؟ ما بعرف ما بعرف. رح لاقيها، رح فتش عليها. جباني جباني واطية.